الكل كان فاكر انه مجرد فاشل مقرف ووحيد، لكنه طلع صاحب اقوى قدرات في الحرب ضد الوحوش الخطيره اللي عايزه تدمر العالم. ليو كان مجرد شاب تعيس عايش في نيويورك في الزمن الحالي، كل حاجه كانت ماشيه طبيعيه لحد ما من 3 سنين الدنيا اتقلبت لما اتفتح بوابه بين الارض وعالم موازي، ومن ساعتها بقى لازم البشر يعيشوا جنب وحوش بشعه. في يوم من الايام كتب رساله لاخته ميلا بيطمنها عليه وبيحكي لها قد ايه اتغير وما بقاش الشخص الفاشل اللي كان عليه زمان، لكن الحقيقه انه لسه متعذب بسبب التضحيه اللي قدمتها عشانه. لما ظهر مخلوق غريب واجبرهم يختاروا مين فيهم ياخد هديه قويه بس على حساب بصره، ميلا ما فكرتش لحظه واتبرعت بعينيها ليه، ومن ساعتها بقى عنده عيون الالهه اللي بتخليه يشوف الحقائق المخفيه بس بثمن مرعب. علشان يضيع وقته كان بيروح دايما على مطعم محلي عشان يشرب قهوه ببلاش، وفي يوم وهو بيحاول يوقع الجرسونه في الكلام وبيقول لها انه صحفي، فجاه بطنه صرخت من الجوع، فالبنت عرضت عليه برجر ببلاش بس مقابل انه يغسل الصحون. قبل حتى ما يمد ايده وياكل لقمه فجاه قرد بسرعه خطف كاميرته وجري بيها. ليو يجري وراه لكنه اتحدف بعيد بانفجار ضخم سببه واحد غريب حرفيا عنده مسدسات بدل ايده وكان بيسطو على بنك. بعد ما الهدوء رجع ظهر قدامه شاب شعره ابيض اسمه زاب، اتكلم معاه كانه يعرفه وده خلى ليو يتلخبط ويفكر للحظه انه بيعاكسه، لكن اكتشف ان زاب كان فاكره حد تاني اسمه جوني. قبل ما يلحق يصححه زاب قال له انه جزء من ليبرا، وهي منظمه سريه من البشر الخارقين اللي بيحاولوا يحافظوا على توازن المدينه. ليو قرر يفضل ساكت ويتبع زاب لمقرهم عشان يعرف اكتر عن قوه عيونه السحريه. هناك زاب عرفه على شخص غريب الشكل اسمه كلاوس واللي هو كمان افتكره جوني، لكن واحده من الفريق اسمها تشاين صححت المعلومه وقالت ان جوني مات قريب. وقتها ليو اعترف انه كان فضولي بخصوص المنظمه فقرر يساير زاب بدل ما يصححه، لكن بمجرد ما قال كده زاب انفجر فيه واتهمه بالكذب. بس قبل ما الحكايه تكبر التلفزيون اشتغل وظهر واحد اسمه فامب ملك الفساد واللي اعلن انه زهقان وعلشان كده اطلق شيطان بيدور على نصه التاني. وفجاه القرد اللي سرق الكاميرا ظهر وفامب قال لهم انهم لازم يلاقوا البوابه اللي قسمته نصين ويدمروها فورا والا الشيطان هيكتمل وهيكونوا كلهم في خطر. وفي اللحظه دي كلاوس حس ببوابه بتفتح والمفاجاه انها كانت جنب ليو. زاب اتهمه بالخيانه بس تشين وضحت ان مصدر البوابه هو القرد مش ليو. كلاوس سال ليو اذا كان شاف الهجوم بعينه السحريه، فليو اكد وقال لهم انه من 6 شهور كان مع عيلته عند تمثال الحريه، ووقتها ظهر مخلوق غريب واجبرهم على الاختيار، واحد منهم ياخد قوه خارقه بس يفقد بصره للابد. ليو وقتها كان مرعوب وساكت، لكن اخته ميلا ضحت بنفسها عشان تحميه. زاب وبخه وقال له انه سرق بصر اخته. فيليو انهار من البكاء وقال انه كان ضعيف وما قدرش يعمل حاجه وقتها. كلاوس طبطب عليه وقال له انه شجاع علشان بيحاول يلاقي حل لحياته المأساويه، وعرض عليه انضم لليبرا ووعده انه هيساعده يحقق هدفه. بس قبل ما يرد الشرطه وصلت وبدات تضرب عليهم نيران لانها افتكرتهم مجرمين، لكن كلاوس واجههم بحركه من فنون القتال الدمويه وهزمهم بسهوله. بعدها زاب وليو سرقوا موتوسيكل وجريوا ورا القرد لحد ما تشين كلمتهم وقالت انها عرفت مكانه وحذرتهم ان البوابه الثانيه على وشك الفتح. وفعلا القرد عدى من جنبهم والبوابه بدات تتشكل مدمره كل حاجه في طريقها. ليو اتصدم لما شاف المطعم بتاعه مدمر ووعد انه هيعيد بناؤه لاصحابه، وفجاه نص الشيطان الثاني ظهر وهاجمهم. زاب انقذ ليو وقال له يركز على القرد وهو هيتكفل بالوحش. ليو بعد مجهود كبير حاصر القرد تحت الانقاض وباستخدام عيونه السحريه اكتشف ان البوابه مش بسبب القرد لكن بسبب برغوث متعلق فيه، ومن غير تردد سحق البرغوث فاختفت البوابه فورا. بعدها كلاوس اتكلم مع ستيفن عن ليو وساله لو كان متاكد انه عايز يضمه للفريق رغم قوته الغامضه. كلاوس كان واثق وقال انه متاكد انهم يقدروا يواجهوا اي تحدي وهو معاهم. وفي النهايه ليو رجع لمطعمه المفضل، طلب قهوه بهدوء وقال للجرسونه فيفيان انه هينظف الاطباق بعدين. وبعد ايام وهو داخل مقر ليبرا شاف زاب جاري باقصى سرعه علشان يهاجم كلاوس، بس كالعاده كلاوس صد الضربه بكل سهوله ورماها على الارض، وشه خبط في الارض زي لحمه مفرومه وقعت من على الرخامه. كلاوس رحب بليو بهدوء وشرح له ان زاب دايما بيحاول يتحداه لكن لحد دلوقتي مفيش مره قدر يهزمه حتى مره واحده. لما سمع زاب احمر خجلا وبدا يعمل مشاكل. في وقت لاحق من اليوم ليو بيروح شغله كعامل توصيل بيتزا، واثناء ما هو في طريقه للتوصيل بيشوف بنت بتقع على الارض، بيجري عليها بيساعدها تقوم ويديها ايس كريم عشان تهدى وما تعيطش. البنت المسكينه شكلها كان مستغربه اكتر من انها مبسوطه. الموقف ده بيفكره باخته ميشيل فبيحس بشويه مشاعر قبل ما يتحرك يكمل شغله. اخيرا وصل للمكان اللي رايح له علشان يسلم الطلب، لكن زاب قطع طريقه عند الباب واخد منه البيتزا. لويو حاول يطلب منه يرجعها وهو عارف كويس ان زاب مش هيدفع ابدا، وفاكر كان مره اتهاجم واتسرقت منه بيتزا من المجنون ده. وهو راجع بيشتكي لزاب اللي لسه بيظهر في كل مكان وبيسرق بيتزاته، لكن زاب بكل برود بيقول له مش يمكن انت اللي بتلاحقني. لكن لويو تجاهل تعليقه، بدا يتساءل اذا كانت قدراته شبه قدرات كلاوس، وزاب اعترف انهم عندهم حاجات مشتركه لكن اساليبهم مختلفه تماما. واثناء كلامهم ليو بيلمح عربيه نقل نظيفه وبيشوف بعينه السحريه انها مش عاديه، فبيقول لزاب ان في مخلوقات بتخفي جثث في العربيات دي. واحد من اللي جوه العربيه بياخد باله ان ليو بيراقبهم فبيضغط على دواسه البنزين ويهرب، مما يخلي زاب يستدعي تشين لدعمهم. اثناء المطارده وحش بيخرج من العربيه وبيهاجم عليهم فبيقعوا على الارض، والوحش ده بيلوم ليو على انه الوحيد اللي يقدر يشوفه. بعدها بيبلغ حد اسمه شرابه عبر البلوتوث ان ليو عنده القدره على كشف اوهامهم. الوحش بياخد اوامر انه يخطف ليو فبيرفعه من قفاه، لكن قبل ما يقدر يهرب بيه زاب بيسيب علامه دمه على ليو. لما تشين بتوصل بتلاقيه فاقد الوعي، لكنها كانت سمعت التفاصيل من زاب في التليفون فبتبدا تتبع العلامه الدمويه للوصول للوحش. في الوقت ده ليو بيكون جوه العربيه في مكان مرعب، والوحش بيساله ازاي عنده السحر ده لكنه بيرفض يجاوب، وبدل كده بيساله عن الناس اللي محبوسين في اكياس بلاستيك غريبه. الوحش بيشرح انهم لسه عايشين لكن متخزنين كمؤن طازجه. ليو بيقرف من الكلام وبيصرخ اكل لحوم البشر ممنوع
من زمان، لكن قبل ما يعمل حاجه وحش تاني بيظهر، وده بيكون شرابه نفسه، وبيضحك على انفعال ليو. في الوقت نفسه في مقر الدكتور بيبلغ كلوس وستيفن ان علامه دم زاب اختفت فجاه. ستيفن بسرعه بيستنتج ان زاب ربط دمه بليو بخيط رفيع ممتد ليه، فبيفكر في خطه لاشعال الخيط بمجرد ما العربيه تقف، وده هيساعدهم يحددوا مكان ليو. داخل العربيه ليو بيتعذب تحت ايد شاربه اللي بيجبره يفتح عينيه وبيقول له انه هياخدهم منه قريب جدا. بعد ما الوحوش تسيبه شويه ليو بيحاول يدور على مخرج لكنه بيفشل، فبيبدا يتكلم مع القرد بتاعه. فجاه جات له فكره وفعل قدرته في التحكم في ادراك الاخر. ليو استخدم قدرته وغطى الجميع برؤى مرعبه. الوحش السائق مش بيقدر يستحمل الاوهام فبيفقد السيطره والعربيه بتتقلب. في اللحظه دي زاب بيحس بالاضطراب وبيشعل خيط الدم، وبكده بيوجه تشاين للعربيه، وكلوس وستيفن وراهم بيوصلوا بسرعه للحطام، وستيفن بيهزم احد الوحوش بسهوله، بينما كلوس بيدمر يابوه وشربه بفنونه القتاليه الدمويه وبيقضي على مخططهم المرعب تماما. في المستشفى ليو بيبقى مغطى بالشاش وهو نايم على السرير، وستيفن بيهنئه هو والفريق وبيقول له انه انقذ 19 شخص مفقود وكشف تقنيه اوهام جديده. بعدها بيهزر مع كلوس وبيقول له لو كان حاول يعين زاب كحارس شخصي لليو، فكلوس بيعترف انه حاول لكن زاب رفض. الكلام بيخلي ليو يفكر في تصرفات زاب، واخيرا بيدرك الحقيقه عنه. بيشكره على اللي عمله لكنه بسرعه بينقلب للغضب وبيشتمه بسبب الهجمات اللي تعرض لها والبيتزات اللي سرقها منه. بعد ايام ليو بيتحسن وبيبدا يتمشى في مستشفى، بياخد صور، واثناء استكشافه بيلاقي مقبره فبيحس ان المكان مريب شويه. فجاه صوت ضحك بنت بيقاطعه وبتقول له ان المقبره مخيفه لدرجه ان محدش بيجي هنا غيرها. بعدين بتفاجئه وبتناديه باسمه وبتقدم نفسها باسم وايت، وبتقول له بكل بساطه انها شبح. ليو بياخد صوره ليها وبيهزر معاها انه شايفها بوضوح، لكنها بتضحك وتصر مره تانية انها شبح وبتنط عليه بطريقه مرعبه. مصدوم بيفوق فجاه في شقته بس يلاقي نص الاوضه والمبنى نفسه اختفى وتحول لمكان ضخم مرعب فيه وحش عملاق. صاحبه البيت بتدخل عليه بكل حماس وبتبشره انه اتطرد رسميا لان المنطقه بقت فندق سياحي فاخر بسبب ظهور الوحش. في اليوم التالي بعد ما قضى الليل في مكتب ليبرا عشان ينام، ستيفن بيلاحظ وضع ليو وبيقول بشكل غير رسمي لجيلبرت انه المفروض يزودوا راتبه، مع انه عارف ان ليو بيشتغل في اكتر من شغل وفي نفس الوقت بيحاول يبعت فلوس لبيته، وده بيكون صعب عليه. بصراحه طريقه ليو في العيش على كده من غير ما يكون عنده حاجه غير الخجل والكراهيه لذاته مثيره للاعجاب. جيلبرت بيوافق معاه وبيقول ان هو كان عارض الفكره دي قبل كده لكن ليو رفض وفضل ياخد راتبه العادي بس. بعدها زاب قطعهم وهو قاعد على دماغ ليو وبيشتكي من المعركه اللي حصلت مع واحد خصميله كان بيظهر بشكل انساني، لكن لما اتقطع راسه فضل يقاوم. ستيفن بيشك ان الحكايه دي ممكن تكون بسبب مخدر خطر اسمه انجل سكيل اللي بيغير جسم الانسان بشكل مؤقت، وبيطلب من زاب وتشين انهم يحققوا في الموضوع ده. وسط الكلام عن السرعه العاليه قرد بيبص على ليو وهو مش فاهم، بعدين بيلفت نظره ليو وبيكتشف في رعب انه ليو واقف عن التنفس. بيهز ليو بسرعه عشان يحاول يفيقه لكن ما بيقدرش. بعد ما حطوه يرتاح وفرقته حاولت بكل جهدهم ما قدروش يوصلوا لاي خيوط عن مخدر انجل سكيل، والسيطره على الغموض لسه مستمره. في نفس الوقت كلاوس بيقابل بنت اسمها كيكي وبيمشي معاها في عربيه رايحه على قصر ضخم، واثناء الطريق بيلاحظوا المكان الغريب حواليهم وهي بتعلق ان مفيش مكان اخطر من اللي رايحين له. لما وصلوا قدام القصر شافوا كوروف فولتشينكو معلم كبير في المجال ده وبيقلق على امانه لكنه بيرد عليه ان هو عارف المخاطر ومتاهب ليها. دخلوا القصر الغريب ولقوا دون اروكا رئيس معروف في عالم الالتر اللي على طول بيطلع لعبه شطرنج معقده اسمها بروسفير واللي اصعب بكتير من الشطرنج العادي. كلاوس بيوقفه وبيساله لو ناوي يلعب لعبتين في نفس اليوم، لكن دون اروكا بياكد له انه عادي وده مش هيبقى مشكله. كلاوس بيحذره ان كوروف ده من اذكى العقول في البشريه وانه لو خسر عقله هتكون خساره كبيره. كوروف بيطمنه انه فاهم الوضع وعارف هو داخل على ايه. قبل ما تبدا المباراه كوروف بيطلب من دون اروكا انه يدي بلده حق الوصول للاسلحه النوويه لو قدر يكمل 9 ساعات في اللعبه، وبيصرح انه هيقدر يتحمل 10 ساعات. كيكي بتستهزئ بيه من طلبه ده وبيطلب من دون اروكا انه يقضي على كلاوس وكيكي عشان ما يبقاش في حد يعرف الاخبار دي. دون اروكا بيوافق وبيقول انهم مش هيغشوا، لكن في نفس الوقت بيحذروا ان الفشل هيدفعوا حياته. بعد كده كلاوس بيحكي لكيكي انه كان لاعب مع دون اروكا قبل كده وفاز بصعوبه بعد ما الوقت خلص. بيقول لها ان اللعبه هتكون اصعب كل ما الوقت يعدي وانه مستحيل ان كوروف ده يكمل. المباراه تبدا وكوروف بيفاجئ الجميع بانه بيقدم اداء احسن من المتوقع، لكن لما قربت اللعبه تخلص هو في اخر دقيقتين انهار وسقط على الارض عارف انه خسر. دون اروكا بيستعد لاخذ حياته لكن كلاوس بيتدخل وبيطلب منه تاجيل الاعدام لحد بعد لعبته هو. دون اروكا بيوافق وبيزود الرهان بلعبه 99 ساعه، وكلاوس بيستغل الفرصه ويطلب معلومات عن مصادر وطرق تهريب انجل سكيل كجائزه لو فاز. في اللحظه دي كيكي بتدرك فجاه ان دون اروكا كان مجهز اللعبتين عشان يستغل رغبه كلاوس في انقاذ كوروف ويمدد اللعبه لمصلحته. مع تقدم اللعبه دون اروكا بيبدا يسال كلاوس ليه هو عايز يخاطر بحياته عشان يحصل على المعلومات دي، وبيقول له ان كوروف طلب موته. كلاوس بيظل هادئ وبيقول ان ضعف البشر هو اللي بيخليهم يتصرفوا من غير احترام للذات، لكن مهما حصل من مشاكل او خيانات هو مش هيغير مبادئه وطريقته في الحياه. اللعبه بتستمر ومع الضغط الكبير كلاوس بيقدر يكمل تحدي 99 ساعه ويخرج منتصر. دون اروكا بيديه المعلومات عن انجل سكيل وبيحرر كوروف. كيكي بتوصل المعلومات دي لفريق ليبر واللي هيقدروا يستخدموها عشان ينظموا حملات للقبض على شبكه توزيع المخدرات دي. بعدها ليو بيقضي وقت مع وايت وبيوريها الصور اللي اخدها وهي بتستمع له باعجاب. بتعترف انها ما خرجتش من المستشفى بقالها 3 سنين وبيشاركوا مع بعض لحظات هادئه لكن ذات معنى وسط حياتهم الغريبه. في اليوم التالي واثناء ركوبه في القطار ليو بيغرق في تفكير عن الناس والمخلوقات الغريبه اللي بيقابلها كل يوم، وبيلاحظ ان في ناس بيصدروا ضوء مشع حواليهم. فجاه واحد اسمه بلاك بيوقفه وبيقول له احصائيه غريبه عن المدينه وبيوضح له ان 50% من السكان مخلوقات
مخلوقات و20% اصلهم مجهول و50% بشر. ليو بيكون مش فاهم شويه وبيسال عن ال5% المتبقيه، وبلاك بيرد عليه بطريقه غامضه ان المجموعه دي مش ممكن تشوفها بعينك العاديه وانهم خطيرين جدا. ده بيخلي ليو يحس بعدم راحه. بعدين اعضاء ليبر بيجمعوا وبيعملوا حفله فوضويه، لكن ليو قاعد لوحده زي الشخص المكسور بيتفرج عليهم وكانه مستني حد يجي ويشفق عليه. في شويه ناس اتجمعوا حواليه والراجل التاني الضخم اللي جنبه اسمه باتريك، وبداوا يقعدوا يتكلموا زي العمايم الكبيرات. الراجل ده فضل يتفخر بنفسه وفجاه لاحظ ان كل الناس بتتكلم معاه الا ليو اللي قاعد لوحده كانه جاره ضايع. باتريك اتضايق من كده وداس عليه زي الحشره لدرجه ان ليو اتكلم في الاخر. كلاوس سال عن سبب المشكله وشرح ليو انه شاف شكل غريب مؤخرا، وبعد كده ظهر ضوء احمر زي الجناح اللامع. وهو بيكمل يحكي الكل بدا يتجمع حواليه عشان يسمع، وابتدى يحس بالخجل والجو اصبح متوتر. الاجواء المبهجه اللي كانت في الحفله اختفت فجاه، وكل الناس بدات تضغط عليه عشان يتاكدوا من اللي شافه وطلعوا له حاجه حمراء عشان يقارنوا بيها. مهاراته الاجتماعيه كانت وحشه لدرجه ان حتى الحيطه ما كانتش عايزه تكلمه. زاب قال له بوضوح ان اللي شافه مش كائن عادي، ممكن يكون مصاص دماء، وده خلى ليو يقرب يطلع له روحه من الخوف. كلاوس قال انه لازم يتواصلوا مع متخصص عشان يعرفوا اكتر عن مصاص الدماء الغامض ده، وده خفض من حماسهم وبداوا يخططوا لاستراتيجيتهم لو قابلوه. لكن ستيفن طمئنهم ان المتخصص هيجي قريب وانهم ممكن يهدوا شويه. ليو فضوله سال زاب عن المتخصص ده، وزاب رغم انه كان متضايق شرح له ان المتخصص ده اسمه بليتس تي ابراهامز، واللي معروف بلقب ابراهامز المحظوظ. بليتس ده خبير مصاصين دماء مشهور وكان معلم كلاوس، واضاف ان حظ او بالاحرى الفوضى اللي بتتبعوه اسطوري. ليو بعد كده شاف ده بنفسه لما بليتس دخل بشكل درامي وسبب فوضى في الحال. هو بعد كده صرخ باعلى صوته بينادي على زاب، مما تسبب في فوضى في الشوارع تاني. زاب وليو سمعوه وهم طالعين من السوبر ماركت وقعدوا واقفين مش مصدقين. بليتس استمر يهين ويهاجم زاب بالغلط لدرجه ان شحنه قريبه اتدمرت، وقطع زجاج طار في وش زاب واصاب جبهته، بينما قطعه معدنيه ضربت راس ليو وسقط على الارض. بليتس بعد كده جه ليهم وحاول يتكلم معهما، لكن كان الموضوع غير مجدي. في وقت لاحق في مكتب ليبرا جيلبرت قال بلا مبالاه انهم كانوا متوقعين وصوله. لما سمع ده بليتس اتفاجئ لانه ما كانش بلغ حد عن خطط وصوله. جيلبرت شرح ان الفوضى اللي حصلت في المطار كانت علامه على شخصيته الفوضويه والجذابه. زاب ابتسم وسال ليو اذا كان دلوقتي فاهم تماما لقب بليتس وليه الفريق رد فعلهم كان غريب لما سمعوا عن وصوله. ليو وهو بيحك راسه الموجوعه اومى. بليتس بعد كده كشف عن ذراع مقطوعه ماسكه ورقه وشرح علاقتها بإلدر 13 وهم مجموعه من الكائنات القويه والخلود. الكائنات دي عندها قدرات تجديد غير عاديه ومحصنه ضد اي ضرر. بعد كده حكى لهم عن حادث مأساوي مع الكائنات دي اللي ادى لعدد كبير من الضحايا. بليتس اتخمن ان الورقه دي ممكن تحتوي على اسمائهم الحقيقيه وطلب من ليو يقراها باستخدام عينيه الخاصه. لما ليو حاول يقرا النص المعقد تغلبت عليه رؤى لهيب النار والضوء المتلألئ مما جمده مؤقتا. عازم على استكمال التحقيق، بليتس وكلاوس وزاب وليو ركبوا في طريقهم الى العدم الابدي وهو مكان مظلم ومريب. وقفوا عند المحطه المركزيه الواقعه فوق قلب هيلوم المفتوح. بليتس نصح ليو يستخدم عينيه بحذر وحذره انه يقفل عينيه عند اول علامه خطر او افضل حاجه في اللحظه الاخيره. لما ليو بص في الهويه الالم سبب له شروخ في عينيه، ورغم الالم كشف لبليتس انه شاف اكتر من 13 كائنا مختبئين في الفراغ. في نفس الوقت جيلبرت بيتواصل مع كلاوس عشان يقولوا ان الاف بي اي طلبت مساعده ليبرا في التصدي لمصاصي الدماء من الفئه العليا، وكيه وستيفن بيجروا على المحطه عشان يواجهوا كائنات مصاصي الدماء في معركه شرسه. بمهاراتهم بيقضوا على الاعداء بسهوله، وشاين بيسجل القتال كله ويبص لكلاوس اللي كان في طريقه ليهم. كلاوس وهو بيتفرج على الفيديو بيحس بغضب شديد كانه شخص مجبر يتفرج على اعاده مسلسل بيكرهه للمره الثانيه عشرة، رغم ان ستيفن بيطمنه ان النصر مساله وقت. كلاوس عايز يتصرف حالا، بيختار اللحظه المناسبه وبينط من القطار وهو بيستخدم تقنيه قويه تخلصه من مصاص الدماء تونيو، وبعدها يواجه واحده تانية اسمها في وبيشلها بمجرد ما ينادي اسمها قبل ما يحبسها نهائيا. في الاخر ليو بيفكر في كل اللي حصل وبيقابل وايت وبيسال نفسه عن معنى نجاتهم الغريبه، وبيحس ان مهما كانت الامور يائسه دايما في امل. دماغه بترجع تفكر في كلام بلاك اللي ساله هل تقدر تشوف ال5% الباقيين من البشر، وكأن بلاك كان بيحاول يقول له حاجه اعمق، حاجه عن هويته الحقيقيه. بعدها ليو بيروح مستشفى وايت لكنه يلاقي غرفتها فاضيه، بيقلق ويدور عليها لحد ما يلاقيها في مقبره. بيحاول يقنعها ترجع ويقول لها ان الكل قلقان عليها لكنها بترفض ورغبتها واضحه. في الوقت ده بلاك بيتواصل مع فيمب وبيقدم له صديقه الغامض والمخيف ملك اليأس. تاني يوم وايت بتكون مضيغه وهي ماسكه كتاب وليو مش فاهم ليه، وبيفضل يفكر اذا كان عمل حاجه غلط. كل ما يحاول يفهم مزاجها بيزيد سوء وكانه بيحاول يعتذر عن التنفس بعد ما غلط كتير. بيحاول يراجع تصرفاته لكن مش قادر يحدد هو غلط في ايه، وده بيخليه متوتر اكتر. في وقت لاحق وهو مع زاب بيكون لسه زعلان. زاب يلاحظ كده ويحاول يخرجه من المود الكئيب ويقترح انهم ياكلوا حاجه، لكن ليو يرفض لان عندهم اجتماع مهم مع الفريق. لما زاب بيرفض يوقف الموتوسيكل بيتخانقوا شويه. زاب شايف ان الاكل اهم وليو شايف انهم لازم يوصلوا في ميعادهم. ليو بيقرر يستخدم عينه عشان يجبره يلف في الاتجاه الصح، وهنا الاحداث بتتصاعد اكتر. ده خلى زاب يغضب منه، والنقاش الحامي بينهم بيجي فجاه انقطاع لما آلة ضخمه زي الوحش بتجري في الشارع وتدمر شحنه كبيره قريبه منهم وبتوجه نظرها ليهم. الاثنين بيقدروا بالكاد يتفادوا الفوضى الاوليه، ولما الماكينه بتقرب منهم بيجريوا بسرعه عشان يهربوا في كل مكان، والمشاهدين بيفروا في حاله ذعر. ليو ماسك في السكوتر بتاعهم بكل قوته عشان ينجو بحياته، وزاب بيكافح عشان يتنقل في الشوارع الفوضويه. لو ليو ما كانش شخص ضعيف كده يمكن كان عندهم حظ احسن في الهروب من الكابوس ده. في النهايه هو بيفقد
ماسكه بيسقط قبل ما يعلق على جنب الشاحنه المدمره، وده بيجذب انتباه أليجورا فورا. أليجورا العدوة القويه والغامضه بتنزل من عربتها الوحشيه بابتسامه خبيثه. في الوقت ده كلوز وبيلتس بيزوروا شخص عنده شعر ابيض اسمه دوج، اللي بيستقبلهم بدهشه ودفء. مش معدي وقت طويل من اخر لقاء ليهم. اللقاء السعيد ما بيستمرش كتير، لان بيلتس بسرعه ودوج بيكتشفوا حقيقه غريبه عن عوده أليجورا. في البدايه دوج ما بيظهرش اي رد فعل، لكن ده بيتغير لما ديلرو الكائن التاني اللي في جسم دوج بيظهر وبيطلب معلومات اكتر. بيلتس بيوضح ان أليجورا احتمالا ناويه تعيد اسرهم، وانها بدات تحط خططها بالفعل. في الشارع أليجورا فرحانه انها مسكت ليو وحضنته بكل قوتها وهو بيجاهد زي نودا المضطرب. بعد كده بتبدا تشرح بحماس رؤيتها الملتويه لشريكها المثالي، وبتحكي عن ازاي دمجت ديلرو مع دوج عشان تعمل البوي فريند المثالي بالنسبه ليها. بتشرح بابتسامه مخيفه ازاي كانت غير راضيه عن شكل ديل، وازاي اشتغلت عليه لحد ما خليته يكون الشكل المثالي بالنسبه ليها. ليو مرعوب تماما، بيتساءل بشكل عصبي اذا كانت ناويه تستخدمه كرهينه او تستغل قواه الفريده. لكن أليجورا بسرعه بتصرف افتراضاته وبتقول انها مش محتاجه ليفرج، لان هي هترجع دوج وديلرو بقوتها الخاصه. وسط الفوضى دي كلوز بيظهر مع دوج وبرودي، ولما شافوا أليجورا دوج بدا يتذكر شويه تفاصيل عن التجارب الغريبه والمخيفه اللي عملتها عليه. غضبه بيزيد وبيهاجم العربه الوحشيه، لكن رغم محاولاته العربه اقوى بكتير من ان ضربه واحده تكسرها. أليجورا مبسوطه بالعرض اللي شافته، بتوجه نظرها تاني لليو وبتوصفه باسئله مزعجه عن حياته العاطفيه، لانه حياتها راحت في داهيه. بتساله اذا كان عنده حبيبه او حتى اعجاب باحد، ولما تكون اجابات ليو متردده او محرجه بتعتبره ممل ومش مثير للاهتمام. عربتها فجاه بترجع للحياه وبتكمل مطاردتها لديلرو ودوج، عاوزه ترجع علاقتها المظلمه. وسط الفوضى دي سونيك بيلحق يرسل جهاز تواصل لليو علشان ستيفن يقدر يوصله بخطه منسقه ويتغلب على هلعه الاولي. ليو بيستمع لستيفن وهو بيشرح له انه لازم ياخد السيطره على العربه ويوجهها للموقع المحدد. جمع كل شجاعته وقادر بحرفيه كبيره انه يوصل العربه لكبيره ويتجنب العواقب. وفجاه بيتقابل مع الكائنات المتوحشه اللي حاميه العربه وبتتجمد العجلات. العربه وقفت فجاه وكلوز استغل الفرصه واطلق العربه في الهواء. دوج وديلرو عارفين انهم لازم يضربوا ضربه حاسمه، بيجهزوا للضربه الاخيره. دوج بيشوف ان قوتهم المشتركه مش هتكفي لتدمير العربه بالكامل، وبيطلب من ديلرو يركز كل قوته في ضربه واحده. ديلرو رغم تردده ومخاوفه على دوج قرر في النهايه انه ينفذ، والاثنين اطلقوا ضربه رهيبه دمرت العربه بالكامل. الحطام بينزل زي المطر وبيسبب دمار شامل في كل مكان، وليو كان في وسط الكارثه بيقع بسرعه ناحيه الارض، ولما كان خلاص هيتحطم فجاه تشين بينقض عليه وينقذه في اللحظه الاخيره، وبينزل بيه بمهاره على شبكه مرتجله معموله من دم ذئب. بعدها في المستشفى ليو بيشوف وايت لكنه بيتردد يقرب منها، مش عارف يقول ايه، ويفضل واقف متردد وهو فاكر حالتها النفسيه اللي كانت فيها قبل كده. وكالعادي بما انه شخص بائس يستخبى ورا الحيطه ويراقبها من بعيد قبل ما يقرر انه يروح البيت. وهو ماشي سونيك بيرفض يمشي معاه، وده بيزود احباطه اكتر. بعد وقت طويل اخيرا بيجمع شجاعته وبيعزم وايت على فيلم، ولحسن حظه هي بتوافق. وبالفعل بيهربوا مع بعض عشان يشوفوا فيلم كوميدي، وكل الناس في السينما بتضحك بصوت عالي الا وايت اللي فجاه بتبدا تعيط بدون سبب واضح. ليو بيقلق عليها وبيعتذر وبيقول لها ان الفيلم خلاه هو كمان عايز يعيط لانه فكره بعيلته. بيبدا يعترف بذنبه بسبب انه كان دايما بيتعب اخته، وبيوصف نفسه انه فاشل لانها ضحت عشانه. وايت بتتاثر بكلامه وبتطبطب عليه وبتقرب اكتر منه، وكانهم اصلا مش لازقين في بعض، وبتحضنه بحنيه عشان تهديه. بس بصراحه هو النوع اللي محتاج حد يطبطب عليه طول الوقت. بعدها ليو بيشتري شويه برجر، ولما بيكون هيعدي الشارع الزحمه فجاه بيشوف واحد بيتخبط بعربيه نقل. مصدوم وقلقان بيجري عليه وهو متوقع الاسوأ، لكن المفاجاه ان الراجل ده ما فيهوش خدش. ولما بيساله الشخص الغريب ده بكل برود بيقول له ان هيكل عظامه مختلف تماما عن البشر، وده السبب في انه مش بيتاذى. واضح انه مبني بطريقه مختلفه. تخيل يبقى عندك عظم اقوى من فرامل العربيه اللي خبطتك. والاغرب ان الشخص ده بكل بساطه بيتجاهل كل اللي حصل ويبص لليو ويقول له عندك برجر. ليو مش قادر يستوعب ازاي واحد نجا من حادثه مميته ولسه شهيته مفتوحه للاكل السريع. في نفس الوقت سواقين العربيه اللي خبطته مارتن وروجر بيخرجوا من العربيه وهم غرقانين في العصبيه، بيزعقوا ويشتموا في الراجل اللي كان بيعدي. وبصراحه العربيه بتاعتهم شكلها اتضررت اكتر من الشخص نفسه. الشخص الغريب مصر على انه ياخد البرجر، والسواقين مش قادرين يستوعبوا بروده. وفي الاخر روجر وهو متحفز بيطلع نص ساندوتش برجر منه وبيقدمه للشخص الغريب اللي بياخده بكل سعاده وكانها اعظم وجبه في حياته. مين كان يتخيل ان السلام العالمي ممكن يتحقق بنص برجر؟ بعد كده ليو بيروح لمكتب الليبرا، وهناك زاب مستنيه بفارغ الصبر عشان يجيب البرجر. وبمجرد ما بيوصله زاب بيبدا يلتهم الاكل بنهم غير طبيعي كانه نمر في ناشونال جيوغرافيك، وبيعلق بين قدمتين ان المطاعم الكبيره بس هي اللي فضلت بعد الكارثه العظمى، وان التغليف الجديد للبرجر بقى بدون صور لان كائنات العالم البديل مش بتحب ان الغرباء ياكلوا اكلهم. الموضوع بيشغل تفكير ليو، وبيتكلم مع وايت عن نظره البشر للكائنات دي على انها وحوش، وبتوضح له الصعوبات اللي بتواجههم وهم بيحاولوا يتعايشوا مع البشر، خصوصا ان الناس مش قادره تتفق حتى على البيتزا بالاناناس، فما بالك بالكائنات من ابعاد تانية. وفي مصادفه غريبه ليو بيقابل الشخص الغريب تاني، وبيشوف مارتن وروجر بيسلموه برجر، بس اللي يصدمه انهم بيبيعوه له بسعر خرافي. وبعد ما السواقين يمشوا ليو بيقول له ان المبلغ اللي دفعه كان ممكن يشتري له كميه اضعاف البرجر، لكنه بيرد عليه بنبره مستسلمه وبيقول له انه مش قادر يشتري البرجر بنفسه ومفيش بشر بيساعدوه من غير ما يستغلوه. ليو بيتاثر بكلامه وبيقرر يساعده ويشتري له البرجر بسعر عادل، وبيبداوا يقضوا وقت مع بعض وهما بياكلوا وبيتقربوا من بعض يوم بعد يوم. وفي واحده من محادثاتهم بيكشف الغريب عن ماضيه المأساوي وبيقول انه وامه ما عندهمش اي ذكريات عن بعض. اللحظه دي بتضيف طبقه حزينه لصداقتهم الجديده. في الناحيه الثانيه مارتن وروجر بيدخلوا في مشكله جديده وبينتهي بيهم الحال في موقف عبثي، لدرجه
ان مارتن بيلبس قناع غاز عشان يتحمل ريحه الوضع، وبينما هم سايقين وبطريقه غير معقوله بيخبطوا نفس الشخص تاني. دول لو فضلوا عايشين شركات التامين هتفضل تكسب فلوس للابد، لكن المره دي روجر بيفقد اعصابه وبيبدا يضرب الشخص الغريب بعنف وكانه هو السبب في كل اللي بيحصل. مارتن بيحاول يوقفه لكن مفيش فايده. فجاه جسم الشخص الغريب بيبدا يتحول للون الاحمر وبيطلق موجه من الابواغ اللي بتخلي كل اللي حواليه ينهاروا مغشيا عليهم. روجر بياكد لنا ان الغباء هو الحاجه الوحيده اللي بتنتشر اسرع من الابواغ. مارتن اللي كان لابس قناع الغاز بيقدر يهرب مع روجر لكنه بيكون في حاله صدمه. تاني يوم لايو بيستنى الغريب لكنه ما بيظهرش وده بيخليه يقلق. في نفس الوقت تيشين بتبلغ ستيفن عن حادثه غريبه حصلت الليله اللي فاتت حيث فقد ناس كتير ذاكرتهم عن اخر 13 ساعه. ليو بيبدا يشك ان الغريب له علاقه بالموضوع وبيبحث عنه لحد ما بيلاقيه اخيرا، لكنه بيكون تايه ومش فاكر حاجه ولسه لايو بيحاول يفهم اللي حصل. فجاه مارتن بيظهر ويضربه ضربه تخليه يفقد وعيه وبياخد هو وروجر كل من ليو والغريب معاهم. وكالعاده لما تكون غبي افضل خطه عندك هتكون اخطف واضرب. مارتن وروجر بيربطوا ليو والغريب في مكان مقرف ومظلم وبيبدا روجر يضرب الغريب بدون رحمه. اثناء الضرب بيكشف ان اللون الاحمر اللي ظهر عليه بيطلق ابواغ بتقدر تمسح الذكريات، وبيخطط انه يستغل القدره دي عشان يكسب فلوس وكأن ده حل عبقري لمشاكله المتزايده. ليو وهو شايف اللي بيحصل بيفكر ان ده اغرب خطه كسب سريع سمع عنها في حياته. وفجاه الغريب بيبدا يتحول للون الاحمر تاني وبيبقى واضح ان كارثه جديده على وشك الحدوث. ان بيحاول يقاوم نظريه مارتن ويحاول يكبح السبورز، مش عايز يخسر الذكريات الغاليه اللي عنده معاه او اللحظات اللي شاركوها سوا وهما بياكلوا البرجر. رغم محاولاته مارتن وروجر مكملين الهجوم بتاعهم بلا رحمه، وليو بيستخدم عيونه عشان يوقف الديو للحظه، بس مارتن وهو غضبان بيديله ضربه بالمضرب. الضربه دي بتخليني ينفجر بالغضب تماما وده بيخليه يتحول بشكل كامل ويطلق انفجار ضخم من السبورز واللي بيؤدي لحاله فقدان ذاكره واسعه النطاق تاني. المره دي كل اللي اتاثروا بيفقدوا ذكريات اخر اسبوعين بالكامل. بعد فتره لايو بيفوق في المستشفى لسه مشوش بس سليم وبيتم تسريحه بسرعه، وهو خارج بيحس بشعور عاطفي غريب مش قادر يفسره وبشكل تلقائي بيطلب برجر. وهو ماسك البرجرين في ايده بيجيله احساس غريب ومش مفهوم وبيبدا يدمع من غير ما يفهم السبب، كانه مدفوع بقوه لا واعيه تخليها يشتري 2 برجر، كان في رابط مخفي جواه. وفجاه ان بيظهر جاري عليه بحماسه المعتاد وكان اللي قدر بيلعب لعبته بيتخبط في شحن تاني. بصراحه علاقته بالشاحنات بقت اشبه بعلاقه سامه رايحه جايه. الغريب انه بيطلع منها سليم كالعاده وبينفض هدومه عادي وعلى طول بيطلب من ليو واحد من البرجرات. ليو وهو متشوش بالاحساس اللي بيجيله بيديله البرجر من غير ما يحاول يفهم، مكتفي بالاحساس المريح رغم غرابته. بعدها بيروح يزور وايت وهناك بيلاحظ ولد شكله مألوف كانه شافه في المترو قبل كده. وايت بتقدمه ليه على انه اخوها الكبير وهو بيعرف نفسه باسم بلاك. ليو بيبدا يحس بالفضول تجاه علاقتهم وبيبقى عايز يفهم اكتر عن الماضي اللي ممكن يكون مشترك بينهم. ليو وبلاك بيتقابلوا في الغداء وليو بحذر بيبدا يسال عن مرض وايت، حابب يعرف حالتها. بعد تردد بلاك بيقول انها عندها قلب ضعيف، ووقتها وش ليو بيبهت فجاه وهو بيفتكر انه خدها قبل كده السينما عشان يتفرجوا على فيلم مليان مشاهد رعب وانفجارات صاخبه. الموقف بياخد منعطف غريب لما فيفيان وهي معديه جنب ترابيزتهم بتكب شويه قهوه بالغلط، بس بدل ما القهوه تترش على ليو زي المتوقع السائل بيقف في الهواء لثانيه كانه متجمد وبعدين فجاه بيوقع عليه في الاخر. ليو مستغرب وباصص على بلاك اللي بيعتذر وبيعترف انه عنده قدرات خارقه وبيقول انه حاول يمنع القهوه من الوقوع عليه بس ما قدرش يسيطر عليها لمده كافيه. رغم انه يدبل لايو بيبقى مبهور بقدرات بلاك. في وقت لاحق لايو بيلحظ هدوء غريب في المكتب، والاغرب من ده ان زاب مش موجود، المفروض يكون في مكان ما بيحاول يجرب مصارعه الذراع او بيتفلسف عن البرجر المثالي، بس النهارده لا. ليو لسه بيسال نفسه هو فين. فجاه تليفونه بيرن وعلى الخط التاني زاب بيتكلم بجديه بيطلب مساعده كلاوس بشكل عاجل وبيقول بطريقه دراميه انه يتاخد رهينه وحياته في خطر لو كلاوس ما اتدخلش فورا. وبعدها بيقفل المكالمه فجاه بس مش قبل ما يقول حاجه غامضه عن ان اخطر الناس موجودين في المكان اللي هو محتجز فيه. كلاوس وليو بيوصلوا للمكان وهناك بيتم توجيههم لساحه معركه تحت الارض مليانه جمهور بيهتف بحماس. كلاوس بيواجه راجل اسمه اوز وبيطلب منه يعرف اذا كان دينه اتسدد ولا لا. اوز بيرضى بغموض وبيقول ان ده بيعتمد بالكامل على اللي هيحصل الليله. قبل ما كلاوس يقدر يستفسر اكتر الجمهور بيزقه فجاه وبيلاقي نفسه جوه الحلبه. المذيع بيعلن قوانين القتال بصوت عالي، ممنوع استخدام الاسلحه، كل المعارك فرديه واحد ضد واحد. الفوز في القتال هو الفرصه الوحيده لكلاوس عشان يشوف زاب. اول خصم لكلاوس هو جريجور مقاتل قوي، لكن قبل ما النزال يبدا جيروس مقاتل معروف بحبه لضرب الخصوم قبل ما الجرس يرن اصلا بيفاجئ جريجور ويوقعه قبل ما حتى القتال يبدا. بعد كده مقاتل اسمه جوجلر بيخش الحلبه عشان يواجه كلاوس بدلا من جريجور. زاب وهو بيتفرج من بعيد بيطلب من اوز انه يجيب حد يسعف جريجور، بس اوز بكل برود بيقول له ان جوجلر محترف وعارف حدوده وانه مش هيقتل كلاوس. بس زاب بيرد بسخريه يمكن هو عنده حدود بس كلاوس ما عندوش. وفعلا كلاوس بيفوز على جوجلر بسهوله من غير ما حتى يعرق. الجمهور بينفجر بالتشجيع بس اوز بيقول له ان الليله لسه ما خلصتش ولازم يكمل القتال. في نفس الوقت ليو بيحاول يدور على زاب وسط المدرجات واثناء البحث بيلاقي جريجور بيفوق، لكنه بيفتكر ان ليو واحد من اصحاب زاب فبيبدا يهري بالكلام عن تفاصيل معارك القبضات العاريه. هنا ليو بيفهم ان كل اللي بيحصل ده خطه محبوكه من زاب والراجل اكيد مديون لناس اكتر من عدد البطاطس في مطعم وجبات سريعه. جريجور بيطمن ليو ان الجمهور مش دموي لكنه مجرد ناس متحمسه لفن القتال. في الحلبه كلاوس لسه مكمل وبيسحق الخصوم واحد ورا التاني كانه جرافه مش بني ادم. مع استمرار القتال زاب بيبقى متوتر اكتر وبيتساءل اذا كان اوز اقتنع بالعروض اللي شافها لحد دلوقتي، بس بدل ما يجاوبه اوز فجاه بينط جوه الحلبه بنفسه متحديا كلاوس مباشره. المذيع بيعلن ان لما ملك الحلبه يخش القتال الرهانات بتكبر، وفعلا المراهنه
بقت على ملكيه الحلبه نفسها. كلاوس واوز بيبداوا معركه ناريه، بس بسرعه اوز بيدرك ان قوه كلاوس فوق التوقعات، وقبل ما يفوق لنفسه كلاوس بيديله ضربه قاتله بتفجر راسه تماما، واللي بيكشف ان اوز كان مجرد دميه في ايد كائن دموي خطير. السلاله الدمويه بدات تتباهى انها كانت بتستخدم اوز للتسليه مش بتحكم فيه فعلا، وبعد ما رمى كلاوس بكل قوته في السور اختفى الكائن الدموي فجاه زي ما ظهر وساب الناس في حاله ذهول. بعدين زاب شكر كلاوس لانقاذه وحكى قصه مبالغ فيها عن ازاي الاشرار جريوا مرعوبين بعد ما شافوا مهارات كلاوس في القتال. ليو اللي زهق من كذبه الفج هدد يكشف الحقيقه، لكن استغل ارهاق كلاوس وحاول يهاجمه عشان يكسب اخيرا، بس كالعاده كلاوس صد الهجوم بسهوله وهزمه تاني. وسط احباط ليو محاوله زاب انه يهزم كلاوس زي ناموسه مفكره انها ممكن توقع اسد وهمي على الاخر. بعد شويه ليو عرض على بلاك يوصله للبيت واتكلموا عن الهالوين. بلاك حكى ان في المكان اللي جايه منه مفيش حلويات ولا احتفالات، بل الناس بتعتبره وقت بتخرج فيه الارواح والموتى. ليو حس بالفضول لكنه قرر ما يسالش اكتر. لما نزل بلاك دخل اوضه مظلمه شويه وكان فيها فيمب وكم شخص تاني، وابتسم ابتسامه كلها مكر وقال دلوقتي دوري. بس كل اللي في الاوضه ردوا عليه بصيحات استهجان كانهم بيبداوا حدث غامض جديد. في الوقت ده ليو وبلاك قعدوا مع بعض يتفرجوا على عرض فيديو مفصل بيتكلم عن احداث الانهيار العظيم. الفيديو وضح بشكل عميق ازاي الكارثه سببت دمار لا يتصور في العالمين، وركز على التعاون الاستثنائي بين السحرة المهره من الابعاد المختلفه عشان يمنعوا الخراب الاكبر. مع تقدم الفيديو الجو بقى كئيب اكتر، ووضح قد ايه كان الوضع صعب والتحديات ضخمه. اما زاب فكان مستمر في اسلوب حياته المليان انانيه، بيقضي وقته في القمار واكل الاكل السريع ومطارده البنات بجنون يضحك. لو كان في مسابقه لاكبر خاسر في العالم كان كسبها بسهوله. في الاخر عينه وقعت على بنت شديده الجمال شغاله في مطعم اكل سريع، فبقى يروح المطعم كل يوم عشان يحاول ياخد رقمها، لكنها كانت بترفضه من غير تفكير. لو كانت الفوضى البشريه رياضه اولمبيه زاب كان هيحصد الميداليه الذهبيه كل مره. مع الوقت بسبب زيارته المتكرره للمطعم والاكل السريع اللي مش بيبطل بدا كرشه يبان، وكل اللي يعرفوه بقى بيتريقوا عليه في السر، لكنه كان غافل تماما. شكله كده بيجهز لدعايه عن التخسيس بدل ما يكمل مطارده البنت في الاخر زهقت منه وراحت لتشين تشتكي لها ان في راجل ملاحب زياده مخلي حياتها في الشغل جحيم. الصدمه الكبرى حصلت لما اكتشفت تشين ان الراجل ده هو زاب بنفسه. المواجهه بينه وبين تشين كانت اشبه بانك تشوف كلب صغير بيهوهو على دوبرمان وهو عارف انه هيتفرم بعد لحظات. بس الخناقه بتاعتهم اتقطعت فجاه لما ستيفن استلم مكالمه عاجله عن ازمه كبيره بتتصاعد بسرعه. بوابه الدم اتفتحت في الهند وسمحت لنص كائن دموي يدخل هيلنز لوت. بمجرد ما استوعبوا حجم الخطر الفريق كله اتحرك فورا لمواجهه التهديد. لما وصلوا لقوا الكائن الدموي في معركه شرسه مع شخص غامض. كيكي وستيفن بعلمهم وخبرتهم الكبيره عرفوا الكائن بسرعه وشينوا عليه هجوم قوي. اما زاب فكان متجمد من الرعب لما الراجل الغريب ناداه بالمعلم. هو حتى مش قادر يكون معلم في النظافه الشخصيه، يبقى ازاي حد يعمله معلم في القتال؟ الكائن الدموي بقدره مذهله قدر يهرب من الهجوم المتحد لكيكي وستيفن وبدا يجدد نفسه بسرعه. الراجل الغامض باسلوب قتال متطور جدا قدر يهزم الكائن الدموي ويجبره يرجع لشكله الاصلي، حاله بتخليه غير قادر على الحركه مؤقتا. وباستخدام زاب كمثال بدا يشرح للفريق ان الشكل ده هو الحاله النهائيه للكائن الدموي وانها اللحظه الحاسمه للقضاء عليه. ستيفن راح يراقب التطورات عارف ان كل لحظه دلوقتي مصيريه. بدا يلاحظ التقنيات اللي بيستخدمها لحد ما فجاه بيدرك ان الشخص ده مش غريب عليه، ده ماستر راجو نفسه. راجو ما بيضيعش وقت وبيبدا يجلد الفريق كله بالكلام، بس اكتر حد بياخد النصيب الاكبر من الهجوم هو زاب، واللي بيكشف انه كان تلميذه الضايع. بس بصراحه كلمه تلميذ كبيره عليه. الراجل اكتر شبه الشخص اللي يقتحم حفله وهو مش معزوم ويبوظها. راجو بيصر انه يرجع زاب معاه علشان يعيد تدريبه، لكن الفريق بيحاول يقنعه ان وجود زاب ضروري لمهمتهم. بعد تفكير راجو بيوافق على مضض انه يسيبه بس بشرط عليه يجتاز اختبار قاتل. التحدي لازم يعطل بيضه الترو ووم قبل ما الكائن الدموي اللي جواها يرجع للحياه، وعلشان يعمل كده لازم يضرب 6 عيون في نفس اللحظه. علشان يضمن انه يركز راجو بيحبسه جوه حاجز سحري حوالين البيضه، مفيش طريق للهروب وكانه حطه في تايم اوت، بس لدرجه خطيره جدا. زاب بيبدا يهلع ومش عارف يتصرف ازاي. وفي الوقت ده تشين بتقرر تتسلى شويه وبتتصل بالبنت اللي زاب كان بيحاول يعاكسها وبتدعي انها معجبه بيه وعايزه ترتبط. كميه التريقه والسخريه اللي فيها المكالمه دي كفيله انها تتصنف كجريمه حرب. بس المفاجاه كلامها بيشعل الحماس جواه، وفجاه زاب بيركز ويعمل المستحيل. بضربه واحده بيسيب العيون ال6 وبيوقف البيضه. راجو بينبهر باللي حصل وبيهزر معاه انه لاول مره في حياته كان عنده تركيز كافي ينافس حتى وهو نايم، لكن طبعا بيحذره انه ما يتعودش على كده لان الحظ مش استراتيجيه يعتمد عليها. ورغم كل عيوبه راجو بيعترف ان زاب لسه تلميذه الافضل. زاب وهو فرحان بنجاحه بيخطف موبايل تشين وبيسال عن مكان انجيليكا، بس بدل ما يسمع صوتها بيلاقي رساله آلية بتقوله الوقت. يدرك متاخر انها ضحكت عليه تاني وبيسيب المكان وهو في قمه الغيظ. رسميا حياته العاطفيه بقت مسلسل كوميدي بس ولا حد عايز يتفرج عليه. في مكان تاني بلاك بيقعد مع وايت في لحظه عاطفيه وبيسالها عن تعاملها مع ليو. هي بتحكي له انها قابلته في المستشفى، لكن بلاك مش مقتنع وبيعترف ان في حاجه مش مريحه في الموضوع. بيكشف انه سمع من ليو انه قابله في المترو، بس هو شخصيا مش فاكر اي حاجه عن اللقاء ده. الشكوك بتزيد وهو بيبدا يشك ان ليو يا اما غلطان يا اما مخبي حاجه. وايت بتحاول تهدي قلقه وبتقول له انها حاجه مش مهمه. وفي الوقت اللي الفريق بيحاول يستخدم قدرات ليو لكشف الاسم الحقيقي للكائن الدموي بيكتشفوا انهم مش قادرين يختموه. راجو بيحاول يساعد بس كلامه غامض جدا لدرجه انه ولا حد فاهم حاجه. كلوز وهو بيحاول يربط الاحداث ببعضها بيستنتج ان المشكله ان نص الكائن بس موجود وقلبه مختفي. الفريق بيبدا يفكر فين ممكن يكون النصف الثاني، لكن قبل ما يوصلوا لحل راجو بيقول ان تلميذه الجديد في الطريق. في نفس الوقت بلاك بيروح يزور
يزور قبر اهله وهو مليان اضطراب داخلي، وبيواجه ملك اليأس بنفسه بيعبر عن غضبه من الوضع، وبيقول له انه صحيح سمح له باستخدام جسمه بس كان رافض تماما انه يقرب من وايت، لكن ملك اليأس بيعامله ببرود قاتل وبيقول له ان وايت بتتصرف من نفسها، واضح ان التلاعب بالناس هو هوايته المفضله. قبل ما يلحق بلاك يستعيد السيطره ملك اليأس بياخدها بالقوه ويسيبه غارق في اليأس والندم. راجو بيعلن ان تلميذه الجديد هو الوريث الشرعي لفرع شينو من اسلوب الدم القتالي بيج ديبر، وبيوضح ان زاب بيتبع فرع كاتسوتشي وان الاثنين اصلا كانوا جزء من اسلوب موحد لكن انفصلوا بسبب ضعف زاب وعدم جديته. راجو بيلوم زاب وبيقولوا انه لو كان اقوى واكثر التزاما ما كانش حصل الانفصال من الاساس، بس الحقيقه انه كان بيقضي وقت اكتر في مغازله البنات بدل ما يركز على تدريبه. زاب بيتنرفز ويرد عليه وبيقول له ان تعلم الفرعين مع بعض مستحيل على اي انسان. الجدال بينهم بيحتد وبيبدا الفريق كله يركز عليهم، بس فجاه يكتشفوا حاجه مرعبه، النصف العلوي للكائن الدموي ظهر، والاسوأ الكائن متصل بمقدمه طياره جايه باتجاههم. المنظر مقزز ومرعب والفريق واقف مش قادر يستوعب الكارثه اللي قدامهم، والادهى ان الطياره دي بيتم الهجوم عليها من تلميذ رجل جديد. واضح ان معايير القبول عنده في التلاميذ بقت اوحش من اختيارات زاب في العلاقات العاطفيه. الكل كان ماسك في الكراسي ومستعد للكارثه اللي بقت شبه حتميه. الطياره بتقرب من المدينه وفجاه مخلوق ضخم بيظهر بعنف بيهاجم على الطياره وبيحطمها وهي لسه في الجو. الحطام بيبدا يقع زي شلال ناري من الدمار، بس قبل ما الكارثه تحصل بجد اسيرس، دوج، هامر وديلرو بروديه بيظهروا في اللحظه الحاسمه بمنتهى القوه، بيصدوا على الحطام الطاير ويمسكوا مقدمه الطياره وبمنتهى الاناقه او بالاحرى انعدامها بيخبطوها في مبنى قريب علشان يمنعوا الضرر الاكبر. الموقف كان مزيج بين الانقاذ والدمار غير المحسوب وخلى الكل واقف مبهوت من القوه المهوله اللي عند دوج وديلرو، لكن مفيش وقت للانبهار. كلاوس، زاب واليوقا بيبداوا يتحركوا فورا لمواجهه الوحش قبل ما يكمل تدميره. ليوقا بعينيه اللي بتكشف الحقيقه بيركز بكل طاقته علشان يعرف اسم المخلوق الحقيقي، وبعد لحظات من التوتر بينجح وبيقول الاسم لكلاوس. وفي الوقت ده دوج وديلرو باسلوبهم الاستثنائي بيمسكوا ليو وينطوا بيه من فوق المبنى وهو نازل معاهم. فجاه بيشوف نور غريب ومبهر بيظهر من تحتهم، النور بيتزايد لحد ما بينفجر واليوقا بيحس باضطراب شديد وكأن التنطيط العنيف ما كانش كفايه، بقى في العاب ناريه كمان. في الوقت اللي الفريق بيحاول يلملم نفسه زاب بيقرر يساعد التلميذ الجديد بتاع الراجو، وهنا بتكون المفاجاه، الولد بيخرج من وسط حطام الطياره وكأنه ما حصلش حاجه، بيعرف نفسه باسم العزيد، وزاب بيقف مذهول للحظه وبعدين بيقع على الارض من الضحك لما يعرف ان هارزيد نص انسان ونص سمكه. الموقف بالنسبه له كان كوميدي فوق اللازم، لكن هارزيد ما كانش شايفه كده خالص، بالعكس شافه اهانه كبرى لكرامته، ومع ذلك واضح ان في ترابط غريب بينهم. الوقت ده الوحش بيستعيد نصه الضايع وبيتحول لحاله كامله واخطر بكتير، لان نصه الاولاني لوحده ما كانش مرعب كفايه. صح، الخطر الجديد بيجبر الفريق انهم يشتغلوا بسرعه والا حياه هايلين هتكون في خطر. راجو واقف بعيد ساكت مخلي زاب وزيد يفهموا ان المهمه دي عليهم لوحدهم. سكوته كان ممكن يبان كحكمه عميقه، لكن في الحقيقه كان غالبا بيسال نفسه هو ازاي تلاميذه فاشلين في الحياه بالشكل ده بكل مهاراتهم اللي لسه محتاجه شغل. زاب وزيد بيشنوا هجوم متزامن على الوحش، الهجوم كان متناسق زي رقصه عامين سكرانين في فرح، لكن العجيب انه نجح. الفوضى اللي عملوها خلت كلاوس يقدر ينفذ ضربته القاضيه ويحبس الوحش للابد. مع الخطر اللي اخيرا اختفى الفريق بياخد نفس عميق لاول مره من بدايه المعركه، بس الاراجو مش ناوي يسيبهم يفرحوا كتير، بيشكر زاب وزيد بس في نفس الوقت بيقول لهم انهم لسه بعيد جدا عن انهم يكونوا مستعدين لمواجهه الدماء الملعونه، ومع ذلك عنده امل في انهم يتطوروا، وبمنتهى البساطه بيقرر يسيب ازيد مع الفريق علشان يتعلم. وقبل ما حد يعترض بيختفي في لحظه. زيد بيقف متجمد مش قادر يستوعب اللي حصل، ومع كل التعب اللي مر بيه بيقع مغشيا عليه في مكانه. وفي مكان اخر ملك اليأس كان مجتمع مع اخفيمبو واليجورا وبيتامروا على الخطوه الجايه في خططهم الشريره. الحوار بياخد منعطف خطير لما بقى اليجورا بتطلع اداه غامضه وبتقدمها للملك، ولما بيشوفها عينه بتنور بحماس غريب، واضح ان الحاجه دي مهمه جدا لمخططاته الجايه. وفي نفس الوقت الوايتا لحالتها بتسوء اكتر واكتر، بتفتكر اللحظه اللي بدا فيها املك اليأس يسيطر على جسد اخوها الابلاك، بدايه الكابوس اللي عايشينه مع بعض. بتصحى فجاه وبتلاقي ملك اليأس واقف قدامها في اوضتها بهدوء مخيف، بيديها الجهاز الغامض وبيقولها تستخدمه علشان تاخد عيون ليوقا. في المقابل بيقولها انه هيحقق امنيتها الوحيده، يرجع لها اخوها من تاني. الموقف كان اكبر من انها تستوعبه. فجاه ذكريات طفولتها بتتهافت عليها، بتفتكر لحظاتها مع ابوها واخوها ولحظه اتخاذهم اسم لبلاك ووايتا كرمز للرباط اللي بينهم. الحب، الخساره والالم كانوا اقوى من انها تقدر تتحملهم، والمهمه اللي قدامها كانت مستحيله. تخيل كده يبقى مصيرك مربوط بحاجه من اتنين، يا تسرق عيون واحد يا تعيش في يأس ابدي، اختيار بايخ جدا. في الوقت ده ليو، زاب وزيد قاعدين في مطعم في فيان مستعدين يستمتعوا ببرجر لذيذ، لكن فجأة جسم ضخم بيجي طاير ويقع على المبنى. زيد بسرعة بيتحرك ويسحب ليو وفيفيان بعيد عن الخطر في آخر لحظة، بينما زاب بيتدخل علشان يمنع حتة حديد ضخمة من إنها تسحق زيد. حاجة غريبة على زاب اللي عادة مش بيعمل حاجة إلا لو فيها فلوس أو فرصة يتمنظر بيها، مرهق لكنه سليم. زاب يوبخ زيد على المشاكل اللي سببها، لكن زيد بشكل غير متوقع بيشكره على إنقاذه. الشكر ده ضرب زاب أكتر من حتة الحديد اللي وقعت عليه، خصوصا إنه مش متعود يسمع غير إهانات وإشارات واسطة مرفوعة. لكن قبل ما يستوعب
مستوعب اللي حصل بيخرج يشوف ايه اللي بيحصل بره، وبيتصدم بمنظر كلاوس وهو وسط معركه عنيفه ضد مجموعه كبيره من الاعداء. اول ما بيدرك خطوره الوضع بيصرخ على زيد وليو علشان يساعدوه. في وقت سابق من اليوم ليو كان عازم زاب وزيد على الاكل، لكن زاب رفض ياخد زيد معاه بحجه ان الاكل هيبقى ريح السمكه بوجوده. ليو ما اهتمش بكلامه وقال انه هيروح مع زيد لوحده، لكن زاب اللي عنده فومو خوف من فوات الاحداث بشكل مرضي ما قدرش يتحمل فكره انه يتساب بره القعده، فوافق يتبعهم حتى لو زيد موجود. اول حاجه عملها زاب جرهم على مطعم سوشي بس علشان يستفز زيد، لكنه اتصدم لما لقى زيد بياكل عادي جدا، وساعتها قال له بسخريه يعني مش حاسس انك كده بتاكل من نفس نوعك؟ لكن زيد بكل هدوء رد عليه وقال السمك بياكل سمك في البحر وده عندنا عادي جدا. رد زيد المستفز خلى زاب يزود مستوى التحدي وياخدهم مطاعم اغرب واغرب، منها مطعم طباخه عباره عن باندا بيحضر الاكل باعاده بلعه ليو. في اللحظه دي بقى خلاص مش قادر يتحمل وفضل يصرخ علشان يخليه يوقف المهزله دي. بعد لفه طويله على مطاعم غريبه ليو فقد اعصابه وقال ليه مش بنروح ناكل في مكان عادي زي البشر؟ لكن زاب العنيد كعادته اتهمه انه بوظ المتعه على زيد، وزيد طبعا رد بسخريه كده بقى انت مش بتحاول حتى تخبي كرهك ليا. في الوقت ده دانيال لو كان بيحذر كلاوس وستيفن من خطر عيله ثاوزند براذرز، وهي مافيا جديده معاها 1000 بدله قتال مصنوعه في الصين. دانيال طلب مساعده ليبرا علشان يوقفوهم، لكن ستيفن الحذر دايما حذرهم ان التدخل ممكن يسبب مشاكل اكبر ويجذب انتباه ناس اخطر. لكن كلاوس اللي كان متحمس بالفعل وافق على المهمه بكل ثقه. لاحقا باليتس بيتواصل مع كلاوس وستيفن علشان يقابلوا رابطه الروحانيين العليا، الجماعه المسؤوله عن الحاجز اللي مانع الانهيار العظيم. هناك بيقابلوا انجيليكا اللي بتقول لهم ان إلدر احد كبار الجماعه متاخر شويه، ولما بيوصل اخيرا بيعتذر عن التاخير وبيبدا الاجتماع. في الوقت نفسه ليو والمجموعه كانوا بيموتوا من الجوع وقرروا يروحوا مطعم فخم، لكن قبل ما يبتدوا الاكل حبيب صاحبه المطعم بيدخل عليهم وهو سكران ويبدا يتهمها بالخيانه. الشجار بيتحول بسرعه لمعركه دمويه ودم الناس اللي بيتخانقوا بيتطاير على الاكل. الجماعه بتموت من القرف وبتسيب المكان فورا علشان يدوروا على مكان تاني، لكن حظهم كان اسوأ مما يتخيلوا، وكل مره يحاولوا ياكلوا فيها بيحصل مصيبه جديده. اخيرا ليو فقد اعصابه تماما وصرخ كفايه عاوز وجبه محترمه بقى. وهنا زاب ادرك انهم كان لازم يروحوا مطعم في فيان من الاول، وبالفعل بياخد ليو هناك. لكن لحظهم الاسود المطعم بيتفجر في اللحظه اللي بيوصلوا فيها بسبب هجوم من ثاوزند براذرز. المعركه بتشتعل والجماعه بيحاربوا بكل قوتهم، وبعد ما الغبار بيهدأ بيرجعوا للمطعم اللي بدأوا فيه مطعم السوشي. وهناك في منعطف غير متوقع زاب بيقرر ياكل تونه، لكن بعدها بدقايق بيتحول للون الاخضر ويقع مريض وينتهي بيه الحال في المستشفى. واضح ان الكارما كانت مستنيه له عند اول لقمه سمك. في نفس الوقت إلدر بيحكي لبليتس عن تدمير احد الحواجز اللي بتحمي العالم اثناء معركه ليبرا مع بلود بريد، لكنه بياكد له ان الضرر مش جسدي وانه مش بيلومهم على اللي حصل، لكنه بيكشف عن سر خطير. بعد ما الحاجز الاول اتعامل من 3 سنين واحد من السحرة اللي صنعوه اختفى تماما، والاسوأ الزوجين اللي كانوا بيحافظوا على الحاجز ماتوا بس ولادهم لسه عايشين. والمفاجاه واحد منهم انضم للجماعه دلوقتي في مكان تاني. ملك اليأس بيقابل واحده مصابه بتجري من مطارديها وهي بتتوسل له علشان ينقذها مدعي انهم عايزين يقتلوها. ملك اليأس اللي بيحب الالعاب الدمويه بيواجه مطارديها في سباق مظلم وبيقترح عليهم تحدي خطير. لو عرفوا هويته هيسلم لهم الست، لكن لو فشلوا هيموتوا. واحد منهم بيحاول يسخر منه، لكن قبل ما يكمل جملته ملك اليأس بيمسحه من الوجود في لحظه واحده. وفي المستشفى ليو وزيد بيروحوا يزوروا وايت اللي شكلها بتحسن، لكن مجرد ما زيد بيخرج علشان يشوف وضع زاب ليو ووايت بيتجهوا للكنيسه وهم بيراقبوها بصمت وسط تصرفاتها الغريبه. لاحظ ليو ان وايت نادرا ما بتزور اماكن زي دي، فسالها عن السبب. ردت عليه انها حاسه انها مضطره تصلي، وهمست بخفوت انها بتعمل كده عشانه. ليو اللي مش متعود على المشاعر الحقيقيه كان شكله زي قطه محشوره في بانيو مليان ميه، بس اللحظه الهاديه دي اتقطعت فجاه مع ظهور ملك اليأس اللي تجاهل كلام وايت واتهمها انها بتدور على الخلاص لنفسها، مع انه عارف كويس انه مفيش فايده. بعدين وبشكل غير متوقع بصت ليو في عينيه وطلبت منه عيون الالهه الخاصه بيه. ليو كان مصدوم حرفيا وكأن حد ضربه على دماغه بمطرقه. بعدها وايت افتكرت طفولتها مع اهلها بنشامين وإيما، رغم انها اتولدت في عيله من الصحراء الا انها طلعت من غير اي قدرات نفسيه عكس اخوها التوأم بلاك اللي كان عنده طاقه تكفيه وتكفيها كمان. بس المشكله ان قوته احيانا كانت بتظهر بشكل خارج عن السيطره، خاصه لما بيعيط، وده خلاه هدف سهل للمتنمرين. يعني حتى القدرات النفسيه ما حمتهوش من ان مصروفه يتاخد منه. في مره بنشامين طمنها وقالها ان مش لازم اي حد فيهم يمشي في طريق الصحراء، لكنه لمح لحدث كبير هو اللي خلى بلاك يرفض يستخدم قوته. بس قبل ما يكمل كلامه بلاك قطع عليه ومنعه انه يكشف اي حاجه، وده خلاها تتساءل يا ترى الحدث الخطير ده كان مجرد موقف محرج لبلاك خلاه يكره حياته كلها. مع الوقت وايت قررت تدور على شغفها واكتشفت انها بتحب التصوير. بس في يوم شويه عيال سرقوا الكاميرا بتاعتها وبلاك قرر يتدخل ويرجعها، لكن بدافع الشر الولاد رموا الكاميرا من فوق كوبري، فما فكرش لحظه ونط في النهر عشان يسترجعها وكاد يغرق في العمليه. مفيش تضحيه بطوليه اكتر من انك تخاطر بحياتك عشان كاميرا تمناها اقل من 8 قلم رصاص. في المستشفى وايت قالت له انها ما كانتش مهتمه بالكاميرا قد ما كانت عايزاه يفضل عايش وسليم، وطلبت منه يستخدم قوته عشان يحمي نفسه، لكنه كالعاده طنش لانه واضح ان غريزه البقاء مش من اولوياته. بعد فتره افتكر موقف من طفولتهم لما وايت عملت كره طين مثاليه، وده خلاه يغار منها لدرجه انه استخدم قوته في تدميرها. بصراحه تدمير كره الطين بسبب الغيره هو قمه عقده البطل الدرامي، وحتى وايت نفسها اكيد شافت انه كان بيتصرف زي عيل صغير مدلل، لكن بدل ما تزعل بدات تعمل واحده جديده بكل هدوء، وده خلاه يحس انه متاخر وضعيف، فقرر انه لازم يبقى اقوى من غير ما يعتمد على قدراته. دلوقتي بقى الاثنين بيضحكوا لما بيتذكروا الموقف ده، وبعدها بلاك مدح تصويرها ووريها صوره كان حاول ياخدها ليها وهي نايمه، لكنها طلعت مهزوزه. وبرغم كده لما شافتها
ساعتها دموعها نزلت وحضنته وشكرته على اهتمامه بيها، لان مفيش تعبير عن الحب والاهتمام اروع من صوره متشوشه اقرب لستوكينج فوتو. بدعمها المستمر قرر بلاك في النهايه يواجه مخاوفه ويبدا يستخدم قوته ككاستر. لكن في الوقت الحاضر في الكنيسه وايت اعتذرت لليو، وملك اليأس كان بيستخدم قدرات بلاك عشان يشل حركته. في اللحظه دي وايت اعترفت انها لازم تنقذ بلاك لانه استحوذ عليه كيان ملك اليأس، وان قوه ليو الفريده هي الامل الوحيد لانقاذه. وبعد ما حطت جهاز غريب على عيون ليو شافته وهو بيقع على الارض، قلبها تقطع عليه. بس بصراحه راجل عنده عيون بتشوف كل حاجه وما قدرش يتوقع اللي حصله مش مبلوعه. ملك اليأس نقل ليو لمكان تاني تماما، وهناك استخدم دائره سحريه عشان يسيطر على عيون الالهه بتاعته. وبعدين فجره بمعلومه صادمه، وايت مش انسانه اصلا، هي عايشه بس لان اهلها بدلوا قلبها بحاجز سحري. وبعد فتره ملك اليأس راح للكنيسه وضرب وايت في صدرها مستهدفا الحاجز اللي بيحافظ على حياتها. في الوقت ده فيمب دخل وضرب ليو بالقلم عشان يتاكد انه لسه عايش، لكن ليو رد عليه بكل برود، انا اساسا ميت. بصراحه بالنظر لليوم الكارثي اللي مر بيه ممكن يكون القلم ده هو احسن حاجه حصلت له النهارده. وفي نفس الوقت زاب وزيد كانوا بيدوروا على ليو بكل قوتهم، وكل ثانيه بتمر كانت بتزيد توترهم. اما ستيفن فكان بيبلغ كلاوس ان الرابطه مستنيه وصول الكاسترز عشان يبداوا اصلاح الحاجز، وانهم تلقوا طلب رسمي للبحث عن الشخص المفقود الاخير. بعدها واحد من كبار الكهنه قال لاعضاء ليبرا ان الحاجز مش مدمر بالكامل، وان الشخص الاخير موجود جوه مريم كبس ومفيش وقت كتير قبل فوات الاوان. اما فيمب فراح يستفز ليو بالكلام وقال له انه مش صديق بلاك الحقيقي، وانه في الحقيقه عارف الكيان اللي بيتحكم في بلاك. وبعد ما لاحظ لمعه الفضول في عين ليو اقترح عليه لعبه رمي العمله، لو كسب هيرد على اسئلته ولو خسر لازم يوافق على البقاء. بصراحه تقديم تحدي زي ده لحد بيكاد ماسك نفسه من الانهيار هو قمه الجنون، لكن ليو فاجئه لانه ما اهتمش باللعبه، وبدل ما يلعب بدا يضربه ضرب نظيف. واضح انه اتخطى مرحله الرفض المهذب ووصل لمرحله انا هربيك. حتى لما فيمب فضل يزعق ليو ما توقفش، وده خلى فيمب يستسلم ويسيب المكان وهو متعصب، لان اكتر حاجه بتجرح النرجسي هو ان الناس تتجاهله تماما. واخيرا فيمب راح للكنيسه حيث كان ملك اليأس في انتظاره. فلاش باك بيفتكر اللحظه اللي شاف فيها الانهيار العظيم من نفس المكان ده من 3 سنين، لكن اف ما بيهتمش وبيقول انه متعود على الاحداث دي من ايام روما القديمه، كأن الفوضى اللي بتدمر العالم حاجه عاديه بالنسبه له. بعدها بيتهم ملك اليأس انه ممل وما عندوش خيال في نشر الفوضى، وبيقول له يخلي الامور ممتعه اكتر. في الوقت ده ليبرا بيحدد مكان ليو، وزاب وزيد بيجروا باقصى سرعه عشان ينقذوه. في نفس اللحظه ملك اليأس مش مهتم بكلام اف، وبيقول ان مجرد وجوده لوحده عبثي كفايه عشان يكون ممتع. وبمجرد ما بدا يتكلم المدينه كلها بدات تتشوه، المباني بتتحرك وتطفو في الهواء، وزومبيات بروس حيوانات بتطلع تهاجم الناس المذعورين. لكن ليبرا مش بيسيبوا المدينه تضيع وبيواجهوا الوحوش دي بكل قوتهم. وسط المعركه ليو بيقدر يهرب من خطفيه، وفي الخارج سونيك بيلاقيه ويديله الكاميرا بتاعته، وبيكتشف فيها رساله مسجله من وايت بتطلب منه يحمي لايو باي ثمن. بعد ما بيسمعها بياخد قرار انه لازم يروح المستشفى، لكنه بيتوقف لما بليتز يظهر وبيستدعي مدور. وقتها ليو بيعترف انه عارف ان وايت مش انسانه، لكنها في الحقيقه حاجز بيحمي العالم. وفجاه بيحس ان الوقت بدا ينفد، وبيقرر انه لازم يلاقيها بسرعه. الاحداث بتصاعد، دوج هامر وديلرو بيلحقوا ليو، وهامر بيرميه باتجاه البرج الجديد اللي ظهر فجاه، لكن قبل ما يوصل تشين بتلقطه في الهواء وبعدها تختفي فجاه. زيد بيتدخل وبيستخدم خيوط دمه عشان يمسك ليو في اللحظه الاخيره ويمنع سقوطه، والموضوع كان محتاج مهاره دقيقه جدا. اكيد كان ممكن يكتب له رساله شكر، بس بصراحه ما كانش عنده الطاقه يهتم. في القمه كلاوس اخيرا بيوصل وبيواجه ملك اليأس، لكن الملك بيقول له انه ما كانش مستنيه اصلا. كلاوس بيرد عليه بكل ثقه، انا مش هنا عشانك، انا هنا عشان ويليام. وكعادته بيقدر يخلي حتى لحظات البطوله تحسسك انه بيدي محاضره. بس قبل ما يتحرك ملك اليأس بيستخدم قوه بلاك النفسيه وبيؤذي نفسه، وبيعلن ان المواجهه دي مجرد لعبه، وبيطلب من كلاوس يحميه من نفسه كانه بيجري لاختبار اكتر شرير مزعج. وكان ماشي فيها 10 على 10. على الجانب الاخر ليو مع ستيفن وبيحاول يتجاوز الفوضى، لكنه يلاحظ ان احدى عينيه بدات تتشقق. بيبدا ينهار لانه مش متاكد اذا كان يقدر يكمل وهو بعين واحده، كأن الوضع مش كارثي كفايه من غير ده. زاب بيوصل في الوقت المناسب وبيخلص على الزومبيهات، لكنه بالغلط بيحرق ليو في نفس الوقت. وطبعا ليو بينفجر فيه من الغضب، بس دي حاجه عاديه من زاب، يحل المشكله ويعمل مشكله جديده في نفس اللحظه. رغم كده بيحاول يشجعه وبيقول له انه طول ما عنده اراده يقدر يكمل. المعركه الحاسمه كلاوس وملك اليأس في معركه مصيريه، لكن الشرير عنده الافضليه، وبيكشف انه ما اختارش ويليام كجسد له لكنه قابله لانه شاف في عيونه نفس الاصرار اللي شايفه في كلاوس. مفيش شرير درامي الا ولازم يحلل خصمه نفسيا وهو بيضربه، واثق انه حتى لو مات هيعود للحياه من جديد. وكان بس بيلعب بكلاوس عشان يختبر مدى صموده. بس فجاه ليو بيوصل وبيقول له ان المنطق ده مش مبرر لاي حد انه يموت لحظه الحسم. ملك اليأس بيتريق عليه وبيقول له انت هتقتلني بايه؟ بعيونك اللي بتشوف كل حاجه. ليو بيعترف انه مش متاكد من الاجابه لكنه مصر على البحث عنها. بيستخدم قوته عشان يشوف جوه بلاك، وبيكتشف خوفه الحقيقي من الموت. ليو بينادي على وايت وبيقول لها انها لازم تقاوم وما تستسلمش للضوء. بعدها بتفتح عيونها وبتشوف بلاك وليو واقفين قدامها. ليو بيطمنها وبيقول لها انه فاهم حقيقتها كحاجز، لكنه كمان شايف ان بلاك عاوز يعيش. بيوعدها انه لو كانت خايفه من النور هو دايما هيرشدها للطريق مهما حصل. النهايه الملحميه بقوه عزيمته بيخبط ملك اليأس براسه وبيفعل عيونه عشان يوريه رؤيته. الملك بينهار قدام المشهد، وبلاك فجاه بيستعيد وعيه غارق في المشاعر. بيحضن وايت وبيستخدم اخر طاقته عشان يثبتها في مكانها، وفي نفس الوقت بيخلق حاجز جديد. لكن وايت بتختفي. بعد المعركه كلاوس بيهني ليو وبيقول له انه فخور بيه، وبيعترف ان افعاله هي اللي انقذت الجميع في النهايه.